يا باشا. السلام عليكم. اتفضل. اتفضل ايه يا عم؟ ايه القرف ده؟ اقعد فين انا في التراب ده؟ اكلمك انت، ايه القرف ده اللي انا اركب فيه؟ مش شايف المكنه كلها تراب؟ انت تبهدل لي هدومي. لا مش هبهدل لك هدومك يا باشا، همسحها. تمسحها ازاي يعني؟ طب امسحها كده ورينا تمسحها ازاي يعني، مش فاهم. ثانية واحدة. ثانية واحدة. ثانية واحدة وكمان هتأخرني؟ مش فاهم أنا الصراحة. الواحد تعب والله، الواحد تعب. استغفر الله العظيم. يلا يا بيه. انت كده مسحتها؟ ليه طيب انت عايز ايه تاني؟ لا يا باشا المكنه شكلها مش عاجبني. ازاي مش عاجبك يعني؟ خلاص بقى اتكل على الله انت بقى، انا هطلب حد غيرك. طب انت طول ما تطلب حد غيري خليتني جبت لك مسحتها لك ليه؟ احنا يا باشا براحتك، انا مالي بقى، هي المكنه شكلها وحش اصلا. يعني ايه المكنه شكلها؟ شايف شكل المكنه يا عامل عم انت ازاي؟ مالك بالمكنه؟ شايف شكل المكنه؟ مالها المكنه؟ يا عم اتكل على الله بقى، الله يرضى عليك بقى، واخرتنا على الفاضي وبقى لي نص ساعه طالبك. اخرتك عملت لك في 3 اوقات استغفر الله العظيم. باشا المكنه دي شكلها مش عاجبني. يعني مش عاجباك؟ مش هديك انا 10 جنيه في مشوار بشكل المكنه دي اصلا. 10 جنيه؟ امال انت عايز كام؟ 1000 جنيه؟ لا مش 1000 جنيه بس انت طيب يا بتستنك باشا على 10 جنيه ليه يعني؟ انت مش فلوس تروح مشوار ب 10 جنيه يا باشا، بفلوسي بركب بفلوسي. بفلوس. بفلوس يا باشا. شكل المكنه وحش. يعني ايه شكل المكنه وحش؟ بلاش استفزاز يا عم، الله يهديك. يا باشا انا كلمتك بقول لك شكل المكنه وحش. انت شايف دي مكنه ترضي ربنا؟ ايوه يا عم مالها المكنه؟ ده شكل. انت قلت لي مساحه مسحتها لك، عايز ايه تاني؟ شكلها اغسلها. تغسلها؟ طب ما تغسلها انت يا باشا انا بكلمك ببق يا. بس انت مستفز وفي انا الاخر بكلمك 10 جنيه. يلا يا باشا اتكل على الله بقى. اتكل على الله عشان اجيب مكنه غيرك. يعني ايه تجيب مكنه غيري؟ يا باشا مش عجباني، شكلها وحش، شكلها مستفز مش اصلا. انت رايح تطلب ايديها؟ ايه انت هتهزر معايا ولا ايه؟ وانا هزر معاك؟ انت بتاع ايه؟ يلا يا باشا اتكل على الله، بس اتكل على يا الله. عم انا هتكل على الله مش هتكل عليك. ماشي يلا اتكل على الله بمكانتك المعفنه دي كده. يا عم بلا وجع قلب. بطل استفزاز بقى يا عم، الله يرضيك. الدنيا يا باشا انا بدفع فلوس. انا فلوس ايه فلوس انت؟ يعني يا باشا انا بدفع فلوس. يعني ايه بتدفع فلوس؟ يعني بدفع فلوس. هتدفع كام انت؟ المشوار ده هتدفع كام؟ 10 جنيه. يعني ايه 10 جنيه؟ امال ايه انت عايز كام؟ يعني ايه 10 جنيه واقف تتنك علينا ومسحها وغسلها نعمل لك ايه فيها انت يعني؟ عايز كام؟ 15؟ عايز 15 جنيه؟ يا عم بطل تناح الله يهديك. مفيش منه. يعني ايه مفيش منه؟ ده انت تنح. 10 جنيه وبعدين بالله انت راجل تنح يا جدع. باشا مكانتك دي اصلا ما تسواش 5 جنيه. يا عم ايدك طيب كده. مكانتك دي 5 جنيه المشوار واطلع معاك. لا يا باشا ما تجيش تركب معايا، شوف رايح فين. 5 جنيه. شوف رايح فين. يلا يا باشا دور بقى 5 جنيه. لا مش هركبك المكنه. 5 جنيه. انا مش هركبك يا عم. يعني مش هتركبك كده يا عم، مش هركبك. طب اتكل على الله بقى بمكانتك دي كده. اتكل على الله. اتكل على الله يا عم اتكلم جواك ولاش ايدك يا عم، الله يهديك. انا ما بتكلمش بايدي، انت اللي عمال انت سقيتني وانا بركب المكنه ليه؟ يا باشا انا ما انا كلمتك. مش هركبك المكنه، انت مالك؟ طب يلا اتكل على الله بقى. يا عم ماشي ايدك طيب. خلاص ماشي اتكل على الله يا باشا مكانتك واتكل على الله. يا عم انت مالك؟ انا واقف هنا في الشارع، يا انت باشا انا مالك؟ هطلب غيرك دلوقتي حالا يجي لي. اتكل على الله بقى انت. يا باشا اطلب اللي تطلبه ان شاء الله، اطلب الجن ابن العفريت، امشي انت، انا واقف في الشارع يا باشا، مش بتاعتك دي. ممكن اشتري الشارع ده كمان، خلي بالك. بال 10 جنيه؟ اه انت تعبان نفسيا شكلك كده. اتكل على الله، ممكن اشتري الشارع كمان. على الله. استغفر الله العظيم. خد 5 جنيه يا عم خلينا والله في نمشي. تليفون لعبه في الاخر. خد 5 جنيه يلا خلينا باشا نمشي. ايدك طب الله يهديك على المكنه كده. يا باشا خد 5 جنيه. لا يا عم مش هركبك المكنه انا يا عم. طب يلا بقى اتكل على الله بمكانتك بقى المعفنه دي. يلا بقى اتكل على الله. باشا ايدك طب الله يهديك وايدك. اتكل على الله يا عم انت بمكانتك. مالك يا عم؟ انت شوف انت عايز تمشي هتركب 5 جنيه. لا انا مش هركبك المكنه. المكنه شكلها معفن. مالكش فيه يا عم، معفن اسمع اللي لنفسك. بقول لك عليه يا عم بقول لك معفن لنفسي مش ليك. همسك فيه. تمسك فيها ازاي؟ طب ما انا طب يلا اتكل على الله. يا عم ماشي من هو ده، انا هتكل على الله. طب يلا اتكل على الله. هاخد منك المكنه مش همشيك من هنا. طب وريني. المكنه. وريني يا عم ازاي هتاخدها ازاي؟ طب وريني. هاخد منك المكنه. وريني انت بتاخد المكنه؟ وريني هتاخدها ازاي؟ طب اوعى ناخدها اهو. وسع كده وسع اهو. هات المفتاح. هات المفتاح. طب مفتاح ايه اللي انت عايزه؟ يا باشا هاخد منك المكنه. لا انت مش هتاخد مني مكنه ومش هتعرف تاخد مني مكنه. طب 5 جنيه تاني برضو انا مش هركبك المكنه. ما هو المشوار بتاعك ب 10 جنيه مكانتك معفنه. بقول لك ايه قول. المشوار بتاعي ب 10 ب 20 انا مش هركبك. ذوق فيا ليه كده؟ عشان انت تنح. لا كل سنه وانت طيب. وانت طيب يا عم مالكش دعوه. يا باشا كل سنه وانت طيب يا عم، حاسب ايدك بقى ما تقرفناش. طب كل سنه وانت طيب. اوعى ايدك عشان ايدك وسخه.
طيب. هقول لك على ما حاجه. تقولش حاجه يا عم. طب اقول لك على حاجه. يا عم ما تقولش حاجه الله يرضيك. شوف انت رايح فين يا بص عم. الناحيه دي كده، بص الناحيه يا عم دي. مش هبص نواحي. والله بص الناحيه دي، بص انت طيب، بص الناحيه دي كده، بص هناك، شايف الكاميرا اللي هناك دي؟ شايف الكاميرا دي؟ بس انت طيب انا بعمل فيك بقى. يا عم انت مكانتك ده 10 على 10. حبيبي يا نجم. طيب بنزيع. زيع يا باشا. كل سنه وانت طيب. مفيش حد عمل معاك الموضوع ده قبل كده؟ لا والله. مش حد وقفك عمل؟ استفزاز مش عارف الصراحه والله. حبيبي يا نجم، كل سنه وانت طيب. توديني بقى المشوار؟ يا باشا وديك ولا حاجه. 10 جنيه. ولا أي حاجة يا باشا. حبيبي كل سنه وانت طيب، ربنا يستر عليك.